وحده من المتابعين كاتبت لي هذا التعليق، تريد حرف H على الكيكه. تؤمرين امر، واذا يخصك هذا الحرف انطيني متابعه و like، اذا ما يخصك اكتب لي بالتعليقات يا حرف اللي يخصك او اسم. على الفيديو الثاني، على الكيكه الثانيه، راح اسوي حرف اللي انت تطلبه، او اكثر تعليق على اكثر حرف او اسم راح اسوي لكم اياه على الكيكه الثانيه. تعالوا سويه، خلينا نكتب الحرف ال H اللي هي طالبته. يلا تعالوا. العب يا ولد. كتبنا الحرف حبكة، هجبك والعبها دبكه، قومي يا رجلي قومي ولا يا له شبكه، عروق القلب حاسه، بنت شيوخ والماسه، مدري وش ساقه يمي الثقل جابت راسه، جتني وانا في صدمه تطلب مني.